نساء في الكوفيد صبنا une lumière، c'est du laser، وين نقدر في كل يعني المكاتب نقدر نقضي على الفيروس، يعني une lumière فقط. قال لي ما امنوش. ultraviolet. ultraviolet. قال لي انيسة بصح واحد ما امن بالمشروع، راهو حبيس الادراج. شوف يا انيسة، كلمة اخيره. نعم، حتى نروحوا الى نقاط اخرى. كلمة اخيرة انيسه، احنا بلد ريعي، بلد تاع بترول. Bon، on est un pays gazier، تسمى بلد تاع بترول. تعرفي سوناتراك تاعنا وين راهي حنا؟ ماهيش في حيدره. جلال اللي كان يحرق في سوناتراك البارح، سوناتراك هنا. هاي سوناتراك تاعنا، هاي الثروة تاعنا راهي في ريسان. نعم، في باحثين. اذا.